علاش تشري appartement وانت قادر تشري دار؟ دار حره بالثمن ديال appartement، كتجينا ب 100 mètres carrés لتحت و 100 mètres carrés الفوق، R+1، موقع استراتيجي والثمن مناسب. خليكم معايا اكتشفوا. وانا الدار هذيك تجينا بواحد ال finition اللي غزاله ما شاء الله، finition ديال الفيلات. donc اول حاجة نشوفوها هي ال rez-de-chaussée. voilà، هي دي الدخله، كنلقاو الصالون ديالنا هو هذا، عنده اطلالة على برا. كيف كتشوفوا ال finition ما شاء الله غزاله. عندنا en face مع الصالون séjour بال meuble TV ديالو كبير ما شاء الله. وعندنا la cuisine اللي كتجينا بال style américain، مفتوحه، غزاله ما شاء الله. وعندنا الضواير فوق كيف كتشوفوا. عندنا بلاصة الثلاجه، ماكينة الصابون، كتجي بالفران plaque ولا hotte، رخام الجالاكسي. شوفوا معايا ما شاء الله cuisine كيفاش كبيرة وغزاله ما شاء الله. première chambre في الدار حره هي هذه. voilà، شوف معايا ما شاء الله كيفاش كبيرة وغزاله، عندها اطلالة على برا، كتجينا بال placard. وال deuxième chambre حتى هي كتجينا ما شاء الله كبيره. donc voilà، هي هذه ال deuxième chambre. عندنا salle de bain ديال rez-de-chaussée اللي هو هذا. خليكم معايا نكتشفوا ال premier étage. ال premier étage ديال الدار الحرة هو هذا، كيجينا ب salon séjour، première chambre اللي هي suite parentale، كتجينا placard و salle de bain. و quatrième chambre اللي هي هادي، كتجينا كبيرة ما شاء الله، وال salle de bain ديالنا اللي هو هذا. اخوان، هذا ما كان بالنسبة لهذا الفيديو هذا. الناس اللي intéressés بالدار الحرة هذه تواصلوا معايا على الرقم ديالي. ما تنساوش ديروا j'aime.